مسكات اللي فوق هون بالسقف صح بسطوها وصارت نقية ونظيفة. شوف تفصيلها كيف جميل وبتفتح. حياكم حبيبي مستر مواتر. بعرف مش هاي السيارة اللي انتم جايين تشوفوها، ولكن انا واقف هون لانه هذا الجيل الرابع من الرينج روفر شكل تحدي عند المصممين كيف فيهم يحسنوها ويطوروها، لانه السيارة اوريدي عصرية وحديثة وجميلة. هلا انا شفته للجيل الخامس، وهلا لما تشوفوه معي بعد شوي صدقوني يعني لما تشوفه حتحس قديش هاي خلاص انتهى زمنها. عادة مع السيارات الجديدة أول ما تشوفها بدك وقت يعني لعينك تتقبلها لتصير تفهم التصميم، ولكن هاي مش الحالة مع الرينج روفر. بصراحة من أول مرة شفتها وألقيت نظرة عليها عيني تقبلتها. التصميم أبدعوا فيه. هلا كالعادة بهذا النوع من الحلقات للسيارات الفخمة راح أقسم الحلقة ل5 أجزاء أساسية. إذا مهتم بجزء معين فيك تعمل سكيب. أول نقطة واللي هي أهم كلمة ركز عليها المصممين هي ريدكشن أو تبسيط، تخفيف. يعني كيف فينا نتخلص من بعض الأشياء اللي مش أساسية لنحصل على نتيجة أنقى وأنظف. هلا رينج روفر دائما السيارة مقسمة إلى أجزاء أفقية، يعني بتحس عندك البادي، عندك الجزء تاع النوافذ اللي هو بالأسود، وعندك سقف السيارة اللي بمعظم سياراتهم بتحسه فلوتينج، بتحسه يعني طايف شوي. أول حركة تبسيط سووها ومختلفة عن الجيل السابق هو مرايات السيارة. المرايات الآن باللون الأسود كرمال تنخفي داخل النوافذ تاعت السيارة. هلأ شيء آخر بسطوه فيها هو النوافذ نفسهم. النوافذ كلها إذا بتحط إصبعك وبتمشي عليها بتحس كلها مسطحة، كلها فلش، ليفل واحد. حتى هذا المثلث اللي عند المراية الجانبية كمان فلش ومسطح، ما عندك أي شيء طالع برا النوافذ. إذا بتشوف الجيل السابق اطلع ورا، كل الرينج روفر تقريبا كان عندهم هذا الدي بيلر اللي كثير واضح فيها للسيارة، كان وحدة من عناصر الرينج روفر يعني. أما بالجيل الجديد خلص. فبتشوف هون كيف النافذة الأخيرة كلها ممتدة للآخر، ما عندك دي بيلر، يعني فعليا نافذة وبتكمل لعند نافذة الخلفية تاعت السيارة. هلا التبسيط أيضا سووه بخط الكتف اللي هون بالشولدر لاين. مرة ثانية إذا شوف خط الكتف بهذا الجيل كيف في هون كسرة وفي هون خط كثير قوي وكثير واضح. الجيل الجديد خط الكتف طلع جاي مبروم، ما عندك خط هذاك اللي ما له داعي، وحتى هذا الخط صار أبسط، صار أنقى، صارت السيارة أنظف يعني. وأكثر شيء نضيف فيها للسيارة طلع ما بين النافذة وما بين هاي القطعة ما عندك هون وصلة أو جوينت أو أي شيء زي الجيل السابق. هون مباشرة النافذة للبدي، كل شيء محتاجينه خفوه داخل الباب ليحصلوا على هذا المنظر النظيف. وبالأمام نفس الحركة، تطلع قديش البدي صار مبروم، قديش نظيف. يعني حتى شوف ما بين الإنارة والبدي ما عندك أي كسرات، ما عندك أي شيء، كلها جاي مبرومة برا من السيارة من الأمام. طبعا هذا مش بس عنصر تصميمي، حتى من أجل مقاومة الهواء ومن أجل الإفشنسي أو الإيروداينامكس تاع السيارة. بس أكثر جزء تغير فيها لهذا الجيل من الرينج روفر هو بالخلف. إذا بتشوف المنظر الخلفي حتتقبلها أكثر وحتفهمها لما تشوف كيف الأشياء بتشتغل فيها. أولا عندك هالقطعة باللون الأسود اللي فيها الشعار، وهي القطعة مستمرة وبتلف بهذا الشكل. حتتساءل وين الإنارة؟ الإنارة مخفية داخل هاي القطعة باللون الأسود. إذا بشغل الإنارة حتشوف كيف طلعت من المكان الأسود بشكل جدا جميل ونظيف. حتتساءل وين إنارة الإشارة يمين والإشارة يسار؟ كمان مخفية. حتشوف كيف الإنارة تطلع بهذا الشكل النظيف والراقي. يعني عن جد زي ما قلت لكم بسطوا التصميم وخلوه نقي. إذا بتشوف الجيل الرابع حتلاحظ إنه الإنارة هي نفسها بينتهي فيها خط الجانبي تاع السيارة مدموجين مع بعض. بالجيل الجديد الإنارة بتنتهي هون، فكيف نهوا هذا الخط؟ بهذا الجيل بتشوف الخط كيف مستمر لجانب السيارة، كرمال يخلصوا له الخط حطوا هاي القطعة، فالخط بينتهي هون وما عاد مستمر مع الإنارة الخلفية زي الجيل السابق. هلا ثاني فقرة بدي أحكي عنها هي حركات الدلع اللي موجودة هون بالرينج روفر. بهاي النسخة اللي هي نسخة الاس في الأبواب حتكون كهرباء، لسه هاي مش إصدار نهائي، بس حتلاحظ هون إنه في عندك أزرار وحتتمكن تفتح وتسكر الأبواب على الكهرباء زي بعض سيارات رولز رويس مثلا. ولكن الشيء الغير تقليدي هون حتلاحظ بالأسفل هاي القطعة، شوف عندك سنسرز جانبية. هاي السنسرز حتشوف إذا في أي عائق أو أي شيء بيخبط بالباب، كرمال لما تفتحه أوتوماتيكيا من الداخل ما تأذي الباب أو تأذي أي شيء من قطع السيارة. ما بعرف إذا هي حيكون لها وظائف إضافية
ولكن هاي المعلومات اللي عندي اياها حاليا. قبل ما نبدا بالامام حابب افرجيكم اولا بالخلف، لانه الفخامه كلها موجوده هون. طبعا ما شاء الله قديش بيفتح الباب بشكل عريض. شوف قبل ما ادخل حاطين لك زي مساند بنفس التصميم والمواد اللي موجوده داخل السياره، تحس نفسك داخل على مكان فخم. طبعا هاي اللونج ويل بيس، يعني هاي السياره طويله، فعندك بالاسفل حوالي متر لرجليك تقريبا، اكثر ما بتحتاج بكثير. طبعا عندك كل الوسائل لتنام وترتاح فيها. مثلا هذا المسند اللي هون من الشاشه فيك تعمل له ديبلوي. لاحظ كيف الكرسي حيروح الى الامام، بيعطيك مساحه اكثر يعني لرجليك، وهي قطعه حتفتح، يعني بتحس حالك في مقاعد درجه رجال الاعمال في الطياره. طبعا فيك تتحكم بكثير اماكن بالكرسي من هاي الشاشه الوسطيه، بتختار اي جهه من الكراسي بدك تتحكم فيها. طبعا في مساج وسيت هيتنج، كل شيء بدك اياه. بس الكراسي والكهرباء يعني موجود على كثير سيارات، مش شيء يعني حصري على رينج روفر. بس الاشياء المميزه هون اللي لقيتها بشكل جدا جميل هو كميه الاشياء الكهرباء اللي فيها. على سبيل المثال في عندك هون براد وسطي، هذا البراد مغلق ولكن ما بتفتحه يدويا، عندك زر بالشاشه بتضغط عليه، ولاحظ كيف البراد حيفتح كهرباء. وما شاء الله قديش جميل في الداخل، وفيه اناره مخفيه، يعني ابداع. حتى اشياء زي السيت بيلتس هون شوف حاطين لك فيها اناره مخفيه بتسكره من هذا المكان. طبعا مش فقط البراد كهرباء، عندك اشياء اضافيه كهرباء. مسكات الاكواب مثلا موجودين هون بمكان مخفي، تضغط على هذا الزر، ولاحظ كيف القطعه فتحت وخرجوا مسكات الاكواب من هون بشكل جدا جميل. وما خلصنا، حتى بالوسط عندك طاولات بتفتح على الكهرباء من الشاشه، بس بتضغط زر الطاولات، لاحظ الابداع اللي حيطلع عندك. طبعا عندك مساحه تخزين بتخزن فيها اشياء، وهي الطاوله مستعاره ما بين الراكبين يمين ويسار، تفتح بهذا الشكل. شوف ما اجملها. وعلى فكره اذا حبيت تلفها لعندك فيك تلفها لهون او تلفها لعند الراكب اللي على اليمين، يعني تفاصيل ما شاء الله. هون عندك مكان للشاحن اللاسلكي، بتضغط ثاني زر عندك مكان تخزين كبير وعميق في الداخل، وكله كهرباء ويو اس بي، وكل شيء بدك اياه موجود. وهذا بيجيبنا للفقرة الثالثة بالسيارة، واللي هو استعراض العضلات، استعراض الامكانيات الهندسية والصناعية فيها للسيارة. مثلا الشاشات اللي في الداخل اذا بتلاحظ كل الشاشات فيها كيرفد عشان تشوفها بشكل اوضح. طبعا نقاوتها مش طبيعية وفريملس، ما في اطار قوي حواليها. وهذا ايضا في الشاشة الامامية تاعت السيارة. استعراض الامكانيات الهندسية كمان موجودة خارج السيارة. حتشوف الخطوط تاعت السيارة كتير راقية وكتير خفيفة. مثلا هذا الخط اطلع قديش خفيف، يعني بتحسه نفس الخط اللي بتشوفه على ملابسك لما تطوي الملابس كيف يطلع خط خفيف، نفس الشيء كأنه مرسوم رسم. يعني بالخلف كمان نفس الحركة بشكل خفيف وبسيط، وحتى في الأمام هون بشكل كمان جدا خفيف وراقي. هلا بالخلف حتشوف في شعار الاس في، حتفكروا انه هذا نفس لون البادي، ولكن لا، هذا لونه مختلف عن لون البادي. هذا الشعار مصنوع من السيراميك. السيارة فيها استخدام سيراميك بعدة أماكن غير في الخارج. هذا السيراميك مستمر إلى الداخل. معظم الأشياء والأزرار اللي هون سيراميك، الجير ليفر سيراميك، الأزرار تاعت وضعيات القيادة سيراميك، الصوت، التكييف، يعني ما شاء الله مواد جدا جميل ملمسها. حتى مثلا الأغطية اللي هون كمان سيراميك، والأبواب سيراميك، وشوفوا تفصيلهم قديش جميل. بتلاحظ فيه هون تفاصيل في داخلها، حتشوف الخطوط اللي محفورة فيها. فهذا كله استعراض عضلات صناعية. وهذا بيجيبنا للفقرة الرابعة بالسيارة، واللي هي الدقة التصميمية. هل هاي السيارة يعني في عليها باكج ما بعرف شو اسمه، بس حتلاحظ انه في اشياء متناسقة بالالوان. مثلا سقف السيارة لاحظ لونه نفس هذا اللون اللي هون مستمر على هاي القطعة الجانبية، كمان نفس هذا اللون على شبك السيارة ومقدمتها، شوف اللون اللي موجود فيها. طبعا في اختيارات كثير تختار منها. كمان نفس الشيء هذا اللون داخل أحرف السيارة، بتشوف أحرف رينج روفر كلها فيها هذا اللون. وشوفوا الدقة بشعار السيارة. هلأ الشعار غير الشعار القديم، كل حرف مطابق مع الخط اللي فوق والخط اللي تحت، كلهم متساويين، ولكن بالطول كمان الأحرف كلها مستقيمة. فحتلاحظ إنه كل حرف مختلف. مثلا حرف الآر هون مختلف عن هذا الحرف، ما فيك تبدلهم مع بعض، لأنه هذا
شوي مايل هيك، كرمال يحصلوا على هذا المنظر الجميل اللي شايفينه. حرف الاي هذا مختلف عن حرف الاي هذا، ونفس اللون كمان. بتشوف هالقطع هاي كلها ملونة بنفس هذا اللون اللي شفناه بالخارج. كمان الدقة موجودة في أماكن في الداخل. إذا بنفتح الباب حتشوف هاي الدعسة اللي هون، لاحظ كيف الحديد بلف لافينه بطريقة جدا جميلة. يعني الأبواب كلها معادن حديد، المسكات يعني حركتها جدا جميلة ومريحة للاستخدام. وشوف مثلا قطعة الحديد اللي بيخرج منها حزام الأمان، يعني قطعة جدا جميلة. حتى هالقطعة اللي بتعلق عليها الأشياء جدا جميلة. بس أجمل استخدام للحديد هو هذا المعدن، السبورت تاع الطاولة، جدا تصميمه جميل. يعني هي قطعة فنية لحالها، بتحسها منحوتة. وتطلع على السماعات اللي جايين بظهر الكرسي، كمان مكان جميل ومعدن حديد. وعلى فكرة حتى مساند الراس فيها سماعات وفيها نويز كانسلينج، فالسيارة حتقرأ الأصوات اللي في الخارج وحتصدر أصوات من السماعات كرمال ما تسمع أنت شيء نهائيا يعني. وشوف تفاصيل البادلز تاعت الجير، لاحظ قديش هي جميلة ومعدن، وشوف قديش نحيفة. يعني بتحس زي الورقة قد ما هي نحيفة، زي السكين. وشوف الدقة بأزرار التكييف، يعني الشاشات اللي هون جدا نقية. شوف لما غير الحرارة مثلا حيطلع عندك لون في النص، ولما تصير سخن حيتحول لأحمر، بارد حيتحول لأزرق. فالدقة مش طبيعية. وهذا بيجيبنا للفقرة الخامسة، واللي هي العنصر العملي فيها للسيارة. هلا صح بدهم يبسطوا السيارة، مثلا شوف مسكات اللي فوق هون بالسقف، صح بسطوها وصارت نقية ونظيفة، بس شوف لسه عملية. شوف تفصيلها كيف جميل، وبتفتح بهذا الشكل. إبداع التفاصيل هون. على فكرة هذا الزر اللي بسكر الباب من الخارج. وأشياء أخرى عملية هي هاي المسكات، هاي بسموها 360 360. وفعلا كمان لما تحط إيدك وتمسكها حتشوف كيف بالضبط مصنوعة على قبضة الإيد. أشياء أخرى عملية، الصندوق الخلفي هلا ما حيبين إنه موصول جزئين، حيبين جزء واحد، ولكن هو ما زال جزئين. أتوقع الزر موجود هون. طبعا الجزء السفلي بيفتح بطريقة منفصلة. هلا حتلاحظ هاي القطعة، هذا عبارة عن بارتيشن. ممكن السيارة تنطلب مع كراسي خلفية، فبتجلس هون وحيكون عندك ظهر. وعلى فكرة حتلاقي هون مسكات أكواب، فأنت ممكن تجلس وتحط مسكاتك. وبالإضافة لهذا الشيء عندك بالسقف إنارة على اليمين وعلى اليسار، وسماعات خاصة فيك، فأنت بتجلس بالخلف وعندك كل شيء بتحتاجه. والشيء الثاني الغير تقليدي هون، انسى إنه السيارة بتطلع وبتنزل، عندك أزرار بتسوي أشياء جديدة هون. هذا الزر، لاحظ هذا الغطاء صار كهرباء، يعني ما بدهم يعذبوك أبدا، بيفتح كهرباء وبسكر كهرباء. رينج روفر ما شاء الله، وكله طبعا بسكر كهرباء. هلا كمان في حركة جديدة هون سوتها رينج روفر، حتلاحظ بالخلف عندك نفس جناح. البامبر الخلفي مختلف نهائيا عن الجيل السابق، حتى انه السيارة ما فيها اكزوست بالخلف ما زال شكلها جميل حتى من غير الاكزوست. طبعا الاكزوست موجود بالاسفل، صح انه مش ظاهر، ولكن ما زال شكله جدا جميل وملفت. ولكن الشيء اللي ظاهر وبقوة هو هاي الانتنين اللي فوق. هاي فعليا مش اثنين انتين، واحد فيهم كاميرا للمرآة الوسطية، واحد فيهم يمكن فيه استشعارات ورادارات وسنسرات، يعني ما بعرف شو بيسوي بالضبط. هلا ما حاتكلم عن الاشياء الميكانيكية والتفاصيل، لانه بعدين لما اجربها ان شاء الله بتكلم عن هذا الشيء، بس حيظهر امامكم هلا بعد التفاصيل. اللي حاب يشوفها اكثر في يعمل بوز على الشاشة. بالملخص انا شو رأيي فيها؟ بصراحة حسيت رينج روفر عم تبعت رسالة للمصنعين صناع الاس يو في. رينج روفر عم بتقولهم نحن السادة ونحن القادة بالسيارات الاس يو في الفخمة. صرت تحسها رولز رويس اكثر من ما هي رينج روفر، يعني ما شاء الله ابدعوا فيها. انتوا شو رايكم فيها؟ هل بتوافقوني الرأي ولا لا؟ خبروني تحت بالكومنتس. اشوفكم بالحلقة الجاية، مع السلامة.